لا كنا افضل منهم على المستوى البدني، كنا تكتيكيا افضل منهم. للاسف تنقول احنا ضيعنا جوج نقاط، ولكن الحمد لله الاداء كان ممتاز. اول مباراة في كاس العالم، donc هذا غيعطينا واحد الحافز كبير وتعطينا واحد الثقة اكثر. الدراري كانوا كلهم تبارك الله في المستوى اليوم، ولا واحد نقدروا نقولوا ما كانش في المستوى، لكن كلهم كانوا، الاداء الجماعي كان ممتاز، لا دفاعيا ولا حتى النواحي الهجومية كذلك. بونو بداو به، كان اليوم ممتاز. كالعادة ديما بونو في la forme ديالو، ديما تيعطينا الثقة اكثر. المستوى الدفاع، دفاعيا كنا مزيانين، كان شوية ديال بعض الاخطاء، خصوصا يارون شوية اللي كان عمل بعض الاخطاء، ولكن على العموم دار ماتش مزيان. نصير مزراوي اليوم كان ممتاز، كان ما شاء الله عليه، ملي قرع ولا ما شاء الله تيجري في اي بلاصه، وكان قدم ماتش كبير، لا في ال côté défensif ولا حتى في ال offensif. نفس الشيء بالنسبة للحكيمي، حكيمي اللي كان بزاف تيمشي بزاف قدام، يمكن الخطا اللي درناه حنا ما كناش نديروا ليه la couverture، حقاش فينيسيوس ديما كان تيبقى ما تيرجعش معاه، تيبقى une fois تياخذوا الكره تيلعبوها في côté gauche. donc في ال première mi-temps deux occasions، وحده centrale كانت ماركا والاخرى ماركاها. هادشي اللي داروا تقريبا في الماتش كامل. لكن انا صراحة عجبني milieu terrain اليوم، كان مزيان، العيناوي مع بوعدي ومع أوناحي شويه، deuxième mi-temps يمكن نقص شي شويه. صيباري كذلك، رغم انه ماشي هذاك هو ال poste ديالو، ولكن لعب اليوم ماتش كبير. بلال خنوس اليوم هو كان ممتاز. ابراهيم يمكن الشوط الاول كان مزيان، الشوط الثاني شوية نقص، وحتى les changements تبارك الله كانوا مزيانين وكانوا في المستوى، وكاع les الدراري اللي دخلوا عطاو الاضافة ديالهم، لا مرابط لا ميموني لا شكون اللي دخل، صلاح الدين كذلك في ال côté gauche، كاع الدراري دخلوا، رحيمي كذلك. donc c'est هذا الماتش نبداو عليه ان شاء الله في المباريات الجايه، هذا يعطينا ثقة اكثر. واليوم عطينا اشارات كثيرة كبيرة للعالم كامل وكاع المنتخبات بان المغرب ما بقاش منتخب اللي يستهان به. المغرب جاي باش يدافع حتى هو على الحظوظ ديالو ويحاول يمشي الى ابعد نقطة في هذا المونديال ان شاء الله. واحد الوقيته حنا شدينا الكره اكثر، الاستحواذ اليوم كان اكثر. يعني تخيل البرازيل حنا واخدين لهم الاستحواذ، donc هنا كاينه la qualité. وانا بغيت نهضر اكثر على بوعدي، ما شاء الله بوعدي بهذيك الثقة اللي تيلعب بها 18 عام، وبهذيك la confiance، وبهذيك قطع كواري بزاف وما تيخافش، وتياخذ كره من عند les défenseurs، من عند les gardiens، وكيفاش يلعب ورغم تيكونوا عليه ضغط ما تيقدرش ما تياخذوش الكره، يعني تيلعب تحت الضغط بواحد الشكل ممتاز. donc انا في اعتقادي هو نجم الماتش اليوم، رغم ان كلشي كانوا نجوم، ولكن هو كان بحكم انه يلاه جا وما تاقلمش دغيا، donc كان في المستوى الكبير صراحه. بزاف الاخوان تيتسالوا علاش ما كنتش اليوم. انا كنت في المكسيك، يلاه جيت انا، يلاه وصلنا. محمد سعدوني انه كان خصو يدير الماتش مشى، انا ما قدرتش نمشي لحقاش déjà كان تحط ال programme قبل، سايس وهذاك فرناندينيو ومحمد ابو تريكه. donc ان شاء الله في الماتش الجاي غنكونوا معكم ان شاء الله. اللي بغيت نقول هو ديما تايقين في الفرقة ديالنا، ديما نشجعوهم، ديما ندعيو معاهم ان شاء الله. وانا متاكد بزاف بلا مع المدرب. وانا علاش شفت هذاك الشيء اللي شفت، وهبي اليوم عطانا بالله مدرب كبير ومدرب تيفهم ومدرب تيقرا الماتشات مزيان، من خلال حتى les changements اللي دار والقراءة اللي تيدير. les changements كلهم كانوا ناجحين، اللي خرج خصو يخرج واللي دخلوا عطاو الاضافه. donc المدرب تيعتمد على المجموعه، لانه les changements دار كاع les changements، دار خمسة les changements. donc هذا المدرب تيامن بالمجموعة ماشي عا بال 11 اللي تيلعبوا، وهذا الشيء هو اللي كان عندنا مشكل فيه، كنا تنلعبوا على 11 وما كانش عندنا البدلاء. دابا ولا عندنا البدلاء على كل المستويات، على الهجوم، في الوسط، في الدفاع. donc ان شاء الله نتفائلوا دائما خير، وغادي نكونوا ان شاء الله في المستوى افضل في المباريات الجايه، بالرغم ان المباراة الاولى دائما تكون مباراة صعبه، وما مع منتخب اللي التاريخ ديالو، بالشخصية ديالو، باللاعبين ديالو. donc هادشي تا هو ما خصناش نساوهم. لكن اللي يعجبني انا هو انا حطيت واحد story، درت pronostic. انا الثقة اللي وصلوا ليا المغاربة كلهم كلهم، ما كاين حتى شي واحد، تقريبا الالاف ديال ال pronostics، كلشي تيقول 2-1، ما كاينش قليل اللي تيقول تعادل. donc وصلنا لواحد المرحلة بان المغرب، المغاربة ما شاء الله ولاو تايقين في الفرقة ديالهم وتايقين في هذاك الاداء وتايقين بان هذه الفرقة هذه ومع هذا المدرب ومع المجموعة هذه غيمشيو معي في هذا المونديال هذا ان شاء الله. وان شاء الله غادي يكون على الخير ان شاء الله. دائما تفاعلوا بالخير، وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم. مبروك علينا ماشي النتيجه، ولكن حتى النتيجة نقول مبروك علينا الاداء اولا، الاداء اللي صراحة كان اداء ممتع واداء الواحد ملي تيشوف هذه الفرقة تتلعب تيفتخر بهذه الفرقة ديالو، تيفتخر بالبلاد ديالو. وخليكم ديما وراء الفرقة ديالكم وراء المنتخب ديالكم، سواء في المغرب ولا خارج المغرب ولا اوروبا ولا حتى اللي مشاو لامريكا. دائما نتمنى باش يبقاو دائما دايرين يعني هذه الثقة في هذه الفرقة هذه، والحضور اللي كان دائما تيكون حضور قوي ما شاء الله. المغاربة فيما مشاو منورين ودائما رافعين الراس، لا الفرقة تترفع الراس ولا الجمهور حتى هو تيرفع الراس. donc المغاربة الحمد لله، اللي مغربي خصو يفتخر بيكون دائما مغربي، الحمد لله على كل شيء. donc هادشي اللي بغيت نقول لكم اليوم. donc نكون معكم ان شاء الله في الماتش الجاي، وغيكون عندنا بزاف ديال الحديث ان شاء الله. نبقاو ندوزو في اللايفات، نبقاو نهضروا شي شوية على الماتشات ولا على المنتخب وعلى يعني الجديد اللي غيكون ان شاء الله في الفريق الوطني ان شاء الله. نتمنى لكم الخير، ديما مغرب ديما.